ዜና መጽሔት سلام عليكم هبلنا تخطات الفنوميت نربعتن نضربات راديو FM على زينات مصيحة زعلت حزنا ترحبنا لنا زينات مصيحة زعلت حصرتن زرزر زينات حويسو صوصابات بيزنس كمون حفشو صوصابات سبورت وش تعدن الوزن زكاة تأيو نازلت زينة بممرح حبيرناكم نزعنا ميرون أبادي تسبايت تقابو مداي تكنيكم مكيالي معنا وحوار بمخانو لما كتتالهم قدمنا لنا مسكنا فلما أستاذينا خنسمعكم بسنكيت أنت تاوي كينات 4 بليون برز قمت هابتي تفترو سلاز برسا نحويت هابتي تفترو قدام نتيبقى كسر راح يقبع لهم كتر برازدنتن حلا في بيرو فتح تقراي أيت أمان إلى صفا حزب سجراين سلام تزمرن سلام زلو بهجي بالسفر عليه ملكنا جلس ولا كان تسنحن عبد السلطان زلو سرعة بالسجنا جن صوعيت سلام حزبنا نقول دي مقداف داق ما يتسنتتي في السمال لو كبلو كنتيوا كتمام بقلة أيت هايل أرجوي جلسهم بسنة جليس دربا وجزاء سرعة بالسجنا زمن لسل أعلام خونة زرقاقت حالوات حزب سجراي كله يخلي الكام متصفاو نعرسها مع الشاوي لهم أبل فتاة مسرح مقالكم مسيحو حتى أيت تخلق قبر مدن زي حقا وسدات مناسي دون خبل زي حقا وين دللتي عبد تحت قيد بمتها وقبو قصعات كوها وميقبا لهم عبلات بيت مخري ورد حوزين كبرات تخطاتلتنا زينات مزيت ميتنا رواتن نزوربات راديو FM عليكم ما بمكتتال تركبوا حزينا بحات ارتي زيناتات خنسكركمنا بسانكيت أنت تاوي كينات 4 بليون برز قمت هابت تفترو سلاز برسا نحويت هابت تفترو قدام نتهيب كاكس راحي قبا إلهم مكتر برازدنتن حلا في بيرو فتح تقراي أيت أمان إلى صفا أيت أمانيال نزجلسو كرمتاو وفري تخلافل سي بدرجة كلل وفري حملوا المعات نقطبا وهلونا ندحنة بزب المري حساب بورد حسا طابع أصقبا بعلين تجمريم نتي مجموار كللاوي تخلافل سي زبسر مكتر برازدنت تقراي أيت أمان إلى صفا أبا داقما هنساتن حويتن تقراي أبا زقبارو سرحتي وفري حويتها بتفترو قدام نت توايب وكسر راح يقبا دمايلوم بسنكيس أنت تاو كينات 4 بليون برز قمتها بتفترو كم زبرساز جلسو تو مكتل بريزيدنت نزيني محواي زيك تكل تتلي مزولو أسات 4 مليون فلسي كساب صدق قبو كنكن حالوان خيقبرولو كم زقبا دما أغنزيبوم مكتل حلف بيرو حرشانا بتفترون تقراي أيت يوناس كيدانو أبتم مزحلفو 3 عمتات باستسالة أسرحة حويتها بتفترو شفان دني كابسال السميتاوي ناب 16 ميتاوي عبيو 5 نبران بسانكي عناوي كوينات حزين ناب 9 ميتاوي 5 وردن قاليتهم لومي كرمتي عبي تقراي بتخلتات كشفن عبي ستحازل علي 13 هكتار مريت كله كفال حبر السب زقباك تكلن ككانا خانن يقباك بلو قاليتهم حالف بيت فزفر قطبا وردا أحساء أيت تسفى مكايل قبر مرم أبتا وردا يسالت أبزلو وفري تخلاف فلسي أبي 310 هكتار مريت علي 400 شح تخلصات كتكالو مدبتا تحيزو يسرح 5 لو حبيرم أبي زحالف عامت استتخالو تخلطها 89 مئتاوي 5 أدقو زقالتو أيت تسفى مكايل حملوا كبابين مرققات 520 حالو تيدني تقاطيرهم زحشة سراح يوغان اللو دمايلوم ببعامتو زخلوهم تخلطات عبي مفتار تقلن موساق مفراين تحرش أمن جبوت لو كمزلو أمينو مستخلوهم تخلطات قبو كنكنن حالوان كمز قبرلو نتلفزيون تقراي رئيتهم زهاو نبرتي ورد حساات أبي عزقبا قليسهم كبل تلفزيون تقراي تبسي بلوم بسنة دليت دربا وجزاء سرعة بالسجناز من لسل على ونت خنا زرقاقت حلوات حزب تقراي كهلو يخيل الكام تسفاو
نعرسها معشاوي لهم أبال فتسامي سرح مخلاي كوميتي حوحت أيت تخلاي قبر مدن أيت تخلاي نزجلسو زبات نبيهراو برسات بزبل مري حسام مس حزبي وردا قلاتن بينن كتمعاوي عدن بزسالت وهزوا مدرخيم أيت تخلاي قبر مدهن حزبن منقسن ود بحوحاتن تمالي لمخونه صباح زي غير حريقهم تمكروهم متكلومن سلام مخانو أسمير ملوم سلام مزمت هلواتن لألاونتنا نزرقاقز وشتاوي حادنتنا بمتنخار زفرحن بارزيد فرسراويت بمهناتيوم أزين مفتس أمدما خلاتنا بيراو قبونا خنبركت ألنا يلوم كوينات زتصاور إيكونومي بمفتار عرسة مركوسانا نرقاقز زبلو أي تتخلاي قبر مدهن نزين معوات مفراينات زوسو تاوتات متقامن أبت العقب تحرشاو نتفتاتن بمنصر مختق قنيخا موفارن كم زدلي التحساسيبهم كما بهير نزمت أبيرا وحدقا خلو حبراو رد يتحيزو معرا قبو تواتيو كالس دما تسويعهم بعينتو باتحزقون ببهريون فلي أبزبلن أسو مدرخ نركب زبلو أما حدار وردا قلا تنبين أيت بهر تولد مدهن حبراو رد يتحيزخا بمخار تقاليسخا هلونا نمغتصال مريت تقراين تمزابلتن مليسكا كسا بمسل عرسو سانا نمرقاز زعلم إيلم بزي دجن زعوات جنبار يلن زبالو تومام محداري دجن جنبارنا تأساسرنا مختنا خنعوت يقباد مايلوم أبال لعلو تمرار حسراوي تقراي تقرالاي هنصاو اللي جورجيس بوغن وهلونا ندحنتن هزب سقراين معوات زواس أواج تقرالاي تماي طلو كمز دقفون تقباراو نتو كمزت اللبن ملاخيتهم كبل دمسو يعني سقراي صبصي بلوم هلونا هزب تقراين جونوسايداوي سرعت بلصقنا انها لو مرققات زي حلم سلازخنا ازي سرعت زي كطف ويدما خم تغارو حدنتنا استيمنا كنمكتن كدمسسن الله يلوم أبان لما أخلا كوميتي حوحاتن وانا محداري زوا سامين معراب زخونو تقدالاي ولد أبرها قبرز أدو تقدالاي ولد أبرها نزبلو زباتن بيهراو برسات بزبل مريحك ألا بمرقاز بيهراو اللاون موحاسل إلاون تقراين مسرات غيرو مسكا بكتما انداباقونا سنبلان بكتما انداباقونا زلو تمزابلتي معرابين سوصاصو سفلالي كفالات محبرسب أمرار حفاش محبراتن أكلات ساتتان أبز سرخبلو أبز سالت وعلا مسرات غيروم أبز هاوغو مبرهيم ازي جونوسايداوي سرعت بلصقنا بالمسعر ولدنا زمانات እናተቃለሱን ካብኦም ዝኸፈል መስዋዕት ይኹሉ እናኸፈሉን ዘረከቡና ዓዲ ሕዚ ገጢሙና ዘሎ ጸገም ፈቲሕና መሰል ዓርሰ ውሳነና ክነረጋግጽ ግድን እዩ ዝበሉቶም ተጋዳላይ ወልደብራ ለዓላውነትና ብምርግጋጽ ተመዛበልትና ናብ ቦታኦም ምምላስ ናይ ግድን ስለዝኾነ ኩሉ ነገር ገዲፍና ነዚ ቅድሚያ በማሃብ ድማ ሓደ ኮይና ክንምክት ይግባ ክብሉ መልእኽቶም መሓላሊፎም أبتي كاب كلن ورداتا سوصاصون نبرتي زواسمين معراب زبت نبيراو برسات بزبلتي ما استخايد زات محبرسب عزي عوتن حبون نحين استملؤو كمزن برز حبرو ايت ولد ابراهام حزبن منقسن تقراي من سلام كبل نبزوح عمتاتنا تقالس مصيو زبل خوينم كما تقارو بسلحتا نخنط اف زقبر زلو شرحين مبرعان زنبره غزياو ممحدار ام عرارينا باربعه اغرو ططو زول منقسنا دحري مملاس انصار بيراو ربحا زنقاس قزلو صلاي عدم نمتحازن نممكاتن كل نبراي زوا معراب لكع كم تخال تقراواي دلو كم زخونه حبيرم كابتي زواز رخمنا يحبريتا املخيتم زي حقا وسدات مناقصي دوون خبل زي حقا وندللتي اب تحتي قيدي بمأساو قبو قصعات كوهابو ميقبايلهم أبالات بيت مخري ورد حوزين اتم أبالات بيت مخري نزبلو أفاز أصما مدبات أبيات عيو أبيات فردن بجت عامت خلتشن عسر شمونتنا متمرات مرأي ربعي زمن مبل 40 شدوش ينسرع قباي بيت مخري تاوردا أبيز السالط اللؤواني أبتا وردا أبجت عامت خلتشن عسر شمونتنا عامت مرات أبي لمعات مسنون محوايا بتفترون ماس مدارك تأكلت حوابير خات إقانا من قدي مكياد حيثو تتقامنت مريت نسدرا سواتن حاربيناتاتن أبي مملاس مدب مدحنت عنا بمفتارن عدل سراح المناسين خالوتن صبو أكفت أطما خمز نبرم وانا محراري وردا حوزين ايتا قبري يسوس أبز أربو تسبتسب أملاخيتهم يوم بأنصارو سمالئن وحسن زلو وصطتان سلامن كبابي أبي مفتار أبي سلسة أبياتات تاوردا مليئو برسات أقراب دو زي مبالن كم تزد اللس أريات تمرت زي مرقاسن أبي أبيات فردي مقوتات مهلاون زبلون دما أبتي سزازم بجس عامت كفتات الزرعي اللوم مدبات من باروم وتموانا محداري وردا حوزين أبي سبسابهم حبيرهم
ካብ ጉባኤኛታት ንዝቀረቡ ዝተፈላለዩ ሕቶታት ልምዓትን ሰናይ መምሕዳርን ሓለፍቲ ኣብያተ ዕዮን ዋና መሕዳሪ እታ ወረዳን ግቡእ መልስን መብርህን ድማ ተዋሂቡ እዩ ጉባኤተኛታት ድማ መናሰይ ኣብ ከባቢኦም ዘለዉ ጽጋታት ተጠቂሞም ዓርሶም ንክኽእሉ ትኹረት ተዋሂቡ ንኽስረሐሉን ብፍላይ ግን ዘይሕጋው ስደት መናሰይ ደው ንኽብል ነቶም ዘይሕጋውያን ደለልቲ ኣብ ቀይዲ ብምውዓል ግቡእ ስጉምቲ ክውሰደሎም ይግባእ ክብሉ ተዛሪቦም አፈ ጉባኤ ቤት ምኽሪ ወረዳ ሓውዜን ናይተ አብርሃ ገብረ ገርገስ ትካላዊ ዓቕምታትና በመጥንኻር አባተ ምኽሪ ተጠናኺራን ክሰርሓ ይግባእ ምስበሉ ከም መራሕትን ወከልትን ህዝብን ድማ ኣብ ኩሎም መደባት ልምዓትን ሰናይ መምሕዳርን መርኣያ ክንኸውንን ዓርሰ ምርኮሳና ዘረጋግጹ ስራሕቲ ክነዓምምን ይግባእ ክብሉ ኣገንዚቦም ኣብ መወዳእታን ሽሞት ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ማዕድን ወረዳ ብሙሉእ ድምፂ ብምጽዳቕ እቲ ጉባኤ ተጠቓሊሉ ክብል ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ወረዳ ሓውዜን ጸብጺቡሎም ማኸታ መውሓስ ህልውና ህዝቢ ትግራይ ንምዕዋት ካብኦም ዝድለ ኩሉን ምኽፋል ሰራሕተኛታት መንግስቲ ወረዳ ራያ ኣላማጣ ኣረጋጊጾም ኣብ ወረዳ ራያ ኣላማጣ ዘበስን ብሄራዊ ብርሰት ብዝብል መሪሕ ቃል ተሰንዩ ዝካየድ ዘሎ መድረኽ ህዝቢ ለምውን ብሰራሕተኛታት መንግስቲ ቀጺሉ ውዒሉሎም ኣብ መኽፈቲት መድረኽ ዘረባ ዘስምዑ ዋና መሓዳሪ እታ ወረዳ ኣይተ ዳንኤል ተኣምራት شرح يطلعتنا بتعطينا هلواتنا لموحس ህዝባዊ ሰራዊትና ካብ ምጥንኻር ብዝሰገረ ባዕልና ውን ኣብ ግንባርን ዳይጀንን ተዋሪድና አልስና ክነጠናኽር ይግባእ ኢሎም ገጢምና ዘሎ ጸገም ጉዳይ ምንባርን ዘይ ምንባርን እዩ ጭካነ ጸላእትና ልዕልና ዝፈልጠ የለን ዝበሉ ሰራሕተኛታት መንግስቲ ይታወርዳ ብግዲኦም ዳግም እንተ መጽኦም ክበጽሐና ዝኽእል ተገንዚብና ሓድነትና ስጢምና ክንምክት ይግባእ ክብሉ ድማ ገሊጾም ما ختموا حسلونا نكعوات كابهم زد لخلون مخفال دلوات مخانم دما اتوم متى ساتفتي ارغاغيص ام كبل دمص ويان تግራይ ጸብጽቡ መንግስት የብልጽግና መናሰይ ሽማግለ አቤቲ ህፃናትን ደጋ አንስቲውን ከበለ በአልማሚት ካብርሰናዩ ሂናት ዝውይ ዘሎ ስለዚህ ጸገማት ትግራይን መፍታህ ነቲ ስርዓት ደምሲስኻ ንመውጻእ ብዕቱብ ክንምከተን ክንስለፍኒና ክብሉ ነበርቲ መምሕዳር ከተማ ኮረምን ወረዳ ኦፍላን ገሊጾም በብርክ ትግራይ ዝካየድ ዘሎ መድረኽ ዘበስን ብሄራዊ ብርሰት ነበርት ከተማ ኮረምን ወረዳ ኦፍላን ውን ዘተዘካየድ ኮይኖም ጸላኢ ወያነ ይምጻ ኤርትራ ይምጻ ሱዳን ይምጻ እናበለ ይፈክራሉ እዚግና ካብ ፈኸረ ሓሊፉ ዘምጾ ለውጥ የለን ክብሉ ገሊጾም ጸላኢ ሕወሓት ብምጥፋእ ህዝቢ ትግራይ መጥፋእ ይዝብል ኣመርሒ ዘሎ ዝበለቶም ተሳተፍቲ ትግራይ ቅድሚ ሕዝ ተኸቢባ ነይራ ሕዝ ግን ከም ኣምስ ዝበሉ ጻዕተ ህዝብታት ኮይና ንጸላኢ ኣትድምሰሉ ግዜ በፂሕሎ ክብሉ ወሲኾም ገሊጾም ንትግራይ ወዲ ሃፍታም ዝሽኩዕላ ወዲ ድኻ ዝቐልጠላ ዘይኾነትስ ማዕረ እያ ትበጽሕና ስለዚህም እንተህልውና ክንብል ግድን ክንስለፍ ይግባእ ንሕና ድማ ሰራዊትን ደጀንን ክነጣናኽርን ኩላትና መስርዕ ክንመልእን ግድን ይክብሉ ኣረጋጊጾም ከምቲ ጸላት ዝብሎ ተገፊፉ ዝስለፍ መንእሰይ ዘይኾነስ መቃለሰ ምኽንያት ዘሎ ህዝቢ ትግራይ ስለዚ ሃለዋትን ድሕንነቱን ድመረጋጋጽን እቲ ጆኖሳይደር ንሓዋርን መጥፋእን ሕዝውን መስርዕ ክንመልእና ውን ኢሎም ትግራይ ምስስ ፈላልዩ ህዝብታት ገብሮ ዘላ ርክባት ዝያዳ ጉልበት ኣለዎ ዝበሉ ቶም ተሳተፍቲ ዋዕላ ዘበትን ብሄራዊ ብርሰት ትግራይ ስዕራ ከም እትወፅን ኣብ ልዕሊ መቃብር ጸላኢ ዓወት ከም ነበሰረን ኣይንጠራጠርን ምኽንያቱ ሕሉፍ ታሪኽና ህያው ምስክር እዩ ክብሉ ኣረድዮም እቶም ተሳተፍቲ ድምፂ ወያነ ትግራይ ጸብጺቡ هلونا نهنل ألوانتنا نزرقاقت ماليو قهتنتنا هاكينون زلو سرعات بلصقنا كابا مكل خالب بزلالة أدلاي زبالة زيد داقم سقومتي بموصاد يكبلو كاب 13 أبياتات سوطاتو تساتفتي كونفرنس ወረዳ ተሕታይ አዲያቦ ብውሳኖም አረጋግጠው እቲ ኮንፈረንስ ጽሑፍ ብሄራዊ መኸተን ህላውን አዋጅ ቁጽሪ 366 ዝባር 2018 ብምንባብ ድሕሪ ምቕራብ ሰፊሕ ዘተሰገበረሉ ኮይኑ ከምዚ ዝበለ ሕግ መኸተም ህላው ውጽኢት ቃልሲ ናብ ቦታው ሰመለሰ ዝመረጽናዮ መንግስትናን ቤት ምኽርናን ብምዃኑ ድሕሪ ሕዝውን ምውሓስ ህልውናን ምርጋጽ ሙሉ ለላውነትናን ብነካይዶ ዘይተሐለለ ህዝባዊ መኸተ ይክብሉ ገሊጾም سرعة بلصقنا تግራይን ህዝባን ንኸጽነት ሁሉ ዝካኣሎ ዘበለ ሓይሊ ብርሰት ክትጥቀም ከም ዝኽእልን ነዚ በዲኻ ትግራይን ህዝባን ዘድሕኑቲ ሓደ መካታይ እቲ ካልእ ትግራይ ድማ መማዓደዋይ ብዝኾነ ካይዳ ዘይኾነስ ከም ተጋሩ ኸቲትና ሚስጥርናን ሓድነትናን ብምዕቃብ ትግራይ ተካይዶ ቃልሲ እቲ እንኸፍለ መስዋዕትን ናይ መወዳእታ ዝኾነላ ጎና ጎነ ስራሕቲ
لمعتنا بمعمام من مخاتات تصور قطبة خنهنص يقبأنا لهم እቶም ተሳተፍቲ ካብ 13 ኣብያታት ሕታ ያድያዊት ዝወጻጽኡ ኮይኖም ዘበትን ብሄራዊ ብርሰት ብዝብል መሪ ሓሳብ ብልዑል ተሳትፎን ሓበራዊ ምርዳእን ኮንፈረንሶም ዛዚሞም ክብል ሓበሬታን ርከበን ወረዳት ሕታ ያድያቦ ጸብጺብሎም نزل تخلوون فلسطات أدلي حلوان كنكنن بمقبار مدبات حملة ويلمعات كتم من معوات خمسة عرو نبرتي كتم عشرين راس الله سجليزهم. أتوم نبرتي نزجلسو 10 حملة خلتشحن 10 شمونتنا متمرة بزكايد وفر تخلاف فلسخوينم أتوم ستخلو فلسطات بزفال عليه مخنيات زبرسو أجرام نمتكا مجوحجو حمدن مكل خالن معنات كباب نمحلاون كمزحجزو تحبير لهم. أبتي تريتن حملويتن كتمان نفط أربزول الماري حساب سخايدو وفري بركة زبالو نبرتن سرعتينياتات منقستاون زي منقستاون أبيات عيون دما تساتفهم يوم أبت أوان سرخبو أكايد سراح بيت مزاجات جاكت ماشرن داس لاسة عيت تخلويني توماس بتي وفريل على 5 شيخ فلسات كم ستخلن قصالنا تزلو حلوان كنكنن كم زقبر اللمون قليصهم أبتي وفرين استساتفون نبرتي زمسكن كنتيبا كتما شرن داس لاسة عيت جبر مدهن يوهانس بوغنم تم استدخل فلسات باستفلالي مخنيات زبرسو أقرب نمتكا موجوحجو حمدن نمكل خان لمعنات كبابين محلاون خمس حجزو حبيرم لوم زمن عبز بلعون نتاكت ما تصبقه عبزهون فلسات خورت كم سجبرون عيت جبر مدهن عرديوم أبتي وفري بمستفهم حقوسات مخانم زجلتو نبرتي تاكتما بقدرم نزل تخلون فلسات أدلي حلوان كنكنن بمقبار مدبات حملة ويلمعات كتما من معوات خمس زت عرو تزاريبهم قبل دمت أيام تبرايت أبتيهم كبرات تخطات السنة زيناتات مزيت 204 راديو FM مغليهم ما بمكة تركبوا حزر ما بزرزرنا بزحزنا يوم زيناتات خنسقرنا حزب تግራይ ንሰላም ተዘመረን ንሰላም ዘለዎ ባህጊ ብስተፈላለየ መልኩዕና ገለጸ ዋላ ኳን ተጸንሐ ኣብ ስልጣን ዘሎ ስርዓት ብልጽግና ግን ጻውዕት ሰላም ህዝብና ንጎኒ በመግዳፍ ዳግማይ ጽንተት ይፈጽመሎ ክብሉ ከንቲባ ከተማ መቐለ ኣይተ ሃይላይ አረጋው ገሊጾም ኣይተ ሃይላይ ነዝበሉ ኣብ ዋናው ጉዳይ ትኹረት በመግባር ምስ ምራሕታ ሃይማኖት ኣብ ሰኻይደ መድረኽ ዘተዩ ሜሬዶሞ ተወሳኽለዋም ድሕሪ ስምምዕነት ውዕሊ ፕሪቶሪያ ህዝብና ንሰላም ዝነበሮ ባህግን ላዕላውነት ትግራይ ንክረጋገጽ ዝነበሮ ተስፋ ከም ሃፋ በኒኑ ተሪፊ ዝበሉ ከንቲባ ከተማ መቐለ ኣይተ ሃይላይ አረጋዊ ውዕሊ ፕሪቶሪያ መልክዑ ቀይሩ ሰላሕታው ጽንተት ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ንክፍጸም ይግበር ምህላውን ስርዓት ብልጽግና ስልጣኑ ዝቐጽል ብኹናትን ወርኹናትን ይዝበሉ ኮይኖም ህዝብና ብሰንኪ ስእነት መድሓኒትን ካልኦት ክልከላታትን ንክጸንት ይገብር ምህላው ሓቢሮም ነቲ ልምዓት ሰላም ديمقراطي كرجاجي قال الحزب كم حزب كتفوا يوم وفيرا كم تزحسوا ونجيرهم هايمانوت تكالات عنيها أرسى هايمانوت تكالات تسريع وتزريع مؤمنان رجيفهم هاليقط تقاتلهم مرحت هايمانوت تقاتلهم منوكسان تدفيرا إذا كله خجبر كله هايمانوت يفوليو أوتا يفوليو عدما يفوليو كله راح تجراوا يزخونه أو قدم تسانحهم أطار بتشوفات كان حدا عبي تعرف لمعت كان حدا عبي تعرف ناي ديمقراطي ناي سلام ناي حدا عبي هلم زي تعرف المات أفتح برسات كنفر وسيدهم الشجاجرام الذي وعلى كاب تجار نريو سلات هزب تجراي سلامنا ندليل كان سلام طوعيت تجار كون سلام تقضي لهم حاويرو سلام كسرتو مسلام كنورو كزمرو كم زي يقولوا بتجار الرجاجي قامين أب من جوز بتاعتكون مرحتي نزقت تجم بسلام ومن جدي كفتحوا مقبار قدام يمل اختنا إزبلو تساتفتي اتمدرخ ذات زغنو مرحت هايمانوت تجمعتنا كجاددن بسرح سلاتي نخون له من جدي زفتر زلو أب من جونا بزفتر زلو أفلا لا يقبلوا قليتهم كايدنا ببين يخون الله إذا ببين زي حزك خاء كنكر كتقم الله كنزارو كتقم الله كنسوقم كتقم الله انت هنا كم حزب كننبر لنا كم حزب كننبر سلازلنا أوزن زي معبر عدتات سلطاننا بعد برتي بتيون برتي حزب مسألة سلازي تزي سلطان كون كلنا سلازي برد هذا سلطان ده هذا كما يا مواصو يزبل كواصو ناتون حد قال انت هنا صلاح مسكه الله زي من لسا حس كهنات يردون يبال كهنات سلازي تكسو خراس سلازي حزب شفاته خوسلون كله مسكلن جران حزكا خفتي تملسنا كمل لسابته بينه كما اتم زول يخملسا سلازي جران مسكلن طرح حزنا يكوننا صلاح المكتم كم حاله تقراي زرئني افتم مواصنا اطنكرنا تقينا زي دقمن زي ملسن اواصا كايدات لينا تقراي هاو قدمو تاريخا بطلعي تسعير يفلتن سستاتنا بمكفال جن طعمنا حزننا سيتو حما بتاعنا هذا وانت هنا قالت حواتنا
ጽቡቅ ዲፕሎማሲያዊ ግንኙነት ከም ዝገበርኩም ተገሊጸለሞ እዚ እውን ጻዕር ተዝግበሮ ጽቡቅ እዩ ኢለ ተዚ ቀሪው ዘሎ ግን ትሕጊ ምውጽእ ጽቡቅ ዓዲ ብሕጊ እዩ ዝግዛእ ንዓማጽ እውን ብሕጊ እዩ ዝኽእል እምበር ሕጊ ተዘይሃልና ኩሉኹም ድላ እዩ ዝዕንድረና ዝቅድመ ህድሪና ኢና ከም ተጋሩ ኣብ ሓደ ክንጸንዕን ሓድነትና ከነጠናኽርን እንተኽኢልና ኢና ጸገማትና መፍትሒ ክረኽቡ ዝኽእሉ ዝበሉ እቶም መራሕቲ ሃይማኖት ምስ ጸላእቲ ዝወገኑ ኣካላት ኣፈላለዮም ንጎኒ ብምግዳፍ ጸገማት ህዝብና ኣብ ምፍታሕ ናብ ሓደ ዕላማን ርድኢትን ንኽመጹ ምልዛብ ይጠልብ ኢሎም ኣነስ ነደይ ስምሳዊ ኮይነ ቃረሰላ ትማል ሓው በሽኽና መስጊድ ዝተቐተለ እንደይኒ እኮ እንደስላመ ኣነ እምባሰሪት ይገዛል ተበለት أبا شو دش ثمن أسيقول عند حواتنا رقيفهم كريستيان ولا حواتنا رقيفهم أزي زي الرأي سبس موت عند حر نديتات كحلو هي نديتات نعاتن كحب سيزل حاسوت يخين على تحق موصون كله حدا زقبر يجي تمعرنتون كلاتنا افتمعرنا زبهال افتات أقم جزيون بمعرق نحرف لنا افتات بوت جزيون بمعرق نبر لنا زي أنت خوين أنا كله تسمع معلتي حدنتنا معرنتنا أو تقم هذا تجاي كلاتنا دولنا هنقوم لنا سرعة بلتقنا داقم عب الحزب تجاي أنت نمفتم حزون انتقنا بمربب محبراوي ميديا أبيلهم حزب تجاي كشف مريت تجاي دما كال بهر نكنبرلو كنجبرينا الزبل فقراء يفكروا مهلاو من أتسرع دما نزي كاب متكبر ندحريت كم زيبل بمجنزاب كم تجارو كل مداوي مقتب بمكبر سألتنا نحنساب نحوارون كنكابتهم يكبا كبلو كنتبا كتما مغلا أي تحيلي عرقاوي ملقتهم حلفهم فتحاون معرين سرعة محدرة مريت مفتقر بعتوب نسرح لنا كبلو أبال ما أخلي كوميتي حوحة مكتل كنتبا كتما مغلا أي تارد عيقا براك زابير حبيرون أتم مختل كنتيبان الزبلو من محدارك فلا كتما حدنات نبارت حصو مريتن زنبروم حدشحن خلت 200 سنت شعان تنبرتي تابعين علم عسر تغلت حملة خلتشحن عسر شمونتنا متمرز سمعراري حدش بلان كارتا مريت عبز عدل وانيو فليمون بينه توسخ اللوم أبتع دلا كارتا مريت ترخيبهم ملأخت زحلفهم أول ما أخلاكم يتحووا حتى مكتل كنتوا ختما مقلن أي ترداء قبرك زابير سنكي سنت توكينات ندحر تستملسم محدار مريت تنكي سنة محدار يخون مهلاو بمحبار زيعتو من كالوت مسرتاوز أقامات نمفتح دما وفريد خرات يسرح له مهلاو أما لخيتهم ناي مريت وداي تقراي أفتورار بزي بزقادة دنقر واننتن ناي بعلواننتن زي فلتلو وران متحواسن زنورا بزي سلطغنة نسخاتكمون أو ناي مسألة قداي تخلي مسألة سنحة نوح بزينا يسألنا محدار سأقام كل مسألة مخانف لتيو ناي مسألة المعتقد بتماساساني نوح بزينا تهزمي ناي يسألنا محدار حتى كل مسألة حيو بغض سألنا تقول كارتا مستركبنا دحرق سيعوز موصوب زحات نقرات اللو يستحساس تأساسه قدايات العلميرو سو نزي ورك دميا هنا ملك أخذ محدر بعضه زكبر مسألة المعتون كم بتماساسات سرح مسرح دلك الفتر زك علينا كله أقول نخلينا خل نسرح بزي قطعني قبل صفته وأنا محداري كفلقة ما حدنت أي تهيلة ولا سلاسة بوجنم وأن النت كارتا مريتن هنسات مسألة ولمعتن نبركت زبالو عامتات حتى محور سبع عين علم كوينو 5 سنة حم بمزخار بزي مسألة دماء بدمر شحن كل تميتن سوسان شعتن نبرت تات أبيعم بدي استمع راري حدش بلان كارتا مريت تتكمت 5 خنو حبيرهم زي أو طبيعي إلى نمزل عزيزنا ناينوي وانነት ጉዳይ ምስቲ ዝነበሩ ናይ ኤልፒ ፀገም ጥራይ ዝተፈላለዩ ናይ ሽፍቲ ናይ ኦቨርላፒንግ ፀገማት ነይሮሞ ስለዚ እዚ ከም ብሓድሽ ተማዕራሪ እዚ ናይ ኤልፒ ናይ ኦቨርላፒንግ ናይ ሽፍቲንግ ስራሕቲ ክስራሕ ከሎ ከባቢ 988 ዝኾኑ ኣበቶኦም ዝሰርሑ ናብ 285 ዝኸውን ድማ በቲ ሓድሽ ፕላን ካብ ቦትኡ ዝለዓል ናብ ካልእ ቦታ ዝንቀሳቐሱ ብድምር نشعن كتابين سوسان شعبتن تكلمتي بحدش فلان مسارة تجيرو كارتا نايما وسنا سرعات لما عندي تكايد تتكمت تعدل زخنو نبرتي طاوي عين علم بكدوم بتيستمع عراريم عدل خرتا مريت تربحت بمخنم حقوساتنا دحر مبال حطوتاتنا نزملس اكلات دمام لعل مسكنا لنا خبلو قليصهم سمي هفت جورك زاير كحساي بال نوارك فلكتم حدنت طاوي عين علم مهالك يوحنس ابادي بال نوار طاوي عين علم اللي في ام بحدش تم حشلتها كارتا لبوز حجزين صبينا راي ياو نحزب طياقي لنا راي انا بتعم دستنيا دسيلنا اي اسك عفز تتقامينا راي ازغنت لوهانا لحدش
ካርታ መሰረት ተዋወና ካርታ ወይ መሬት እንልሙዓሉ እንሰርሐሉ እንቀሐሉ ኾንዩ ማለት አብይ ሓጎስ ተሰሚዕኒ ምክንያቱ ናይ ዓለም ጸገም ናይ ነውሕ ግዜ ዘይተፈትሐ ብዝሎም ጀሚሮሎ ምፍታሕ ከምኡ ኢሉ ደማ ቀጻሊ ኩሉ ክፍታሕ ያው ሙሉቶም ዝገይሩ አገልግሎት ብምሃው ክፍለ ከተማ ሓድነት በጣም ሙሉ ምስግና ኣለኒ ማለት ኣብ ስራሕቲ መስኖ ሓጋይ ብዝተሰርሑ ኣድማዕቲ ስራሕቲ ኣብ 2018 ዓመተ ምህረት ብመስኖ ካብ ዝናምዕ መሬት ልዕሊ 1.3 ሚልዮን ኩንታል ምህርቲ ከም ዝተረኸበ መምሕዳር ዞባ ደቡብ ምብራቕ ትግራይ ኣፍሊጡ بعل مويا لمعات مسنو تزوا ايت كبرو مروز كم زغلصو كم زوا بسراحه مسنو حاجاي ابي حملتن شنغورتن كابسته لمأتوس بالعلكم سرخبن يخون دا انبرا بسغرا غاطيم زلو حصرت نادي بسراحه لمعات مسنو زلعل انقفات يفطر كم زلو غليصمالو كيروس حدش توسخلو أب ممحدار زوبا دبوب مبراق تقراي أب زحلف عامات 2018 عامة مرات أب سرحتي مسنو حاجاي بستسرحوا مع سرحتي بمسنو كاب زلامع مريت لعلى حدنت 3 مليون كنتال مهرتي كم استرخبه زقلت بعلميا لمعات مسنو تزوبا ايت كبرو مرود افاص ما سرحتي دما 100 كم زعوتو قليصهم او زحلف مسنو اختشحي شمونتي عامة مرات قدام ايزورنا خال ايزور مسنو 100 صبوينا فصيمنا معناتها منياتو زي كل تلخوت حلف تشحي 10 شمونتي زنبرنا يخرم تونتات كم سولت بتعامي ناي ماي بانك يكون استفلالي وطلال الحوار عيله والكعيله እና ተቋዓተ ጽቡቅ ዝኾነ ስራሕቲ ብሓጋይ እና ስራሕና ጸኒሕና ኢና ትዘሎ ፍጻመውን 100 ቀዳማይ ዙር ዝነበረን ሄክታር ኩሉ ተፈጸመ እዩ ካልኣይ ዙርውን ብተማሳሊ 35% ሒዝና ነርና እዚውን ብተማሳሊ ጽቡቅ ስራሕቲ ሰሪሕና ሓለፍና እዩ ማለት 1 ሚልዮን 589 ኩንታሊና ክነግኒልና ሒዝና ነበርና ካብ 1 ሚልዮን 357996 ስለዚህ ዚ ተዋና ተሓረስታይ ፍላይ እዚ ኸዚ ምስቶም ናይ ኤፍኤፍኤስ ስራሕቲ ተለው ኡታት ብሉጻት ስራሕቲ ተለብሉ ዝሐሸ ፍላይ ሽንጉርቲ ካፍቲ ዝሓዝና ይሽተል عليوت مهرتون زركب مالتي بعل مويا لمعات مسنو زوبا يتكبروا مروص كم زغلصوا كم زوبا اب سرحت مسنو حغاي اب احملتن شنغورتن كاب استتلمأتوت بالعلي كم استرخبن يخون دانبر اب تግራይ ጋጢም ዘሎ ሕጽረት ነዳዲ اب سرحت لمعات مسنو زلعل عنقفات يفطر كم زلو ابريهم ابزي ግን از حلفون እናገሮ ነርና ዝናይ መስኖ ተሐረስታይና ተስፋ ለቁርጥ ስራሕቱን ነይሮም እዮም ማለት فلاي سنين دادي عاوز نور صقمات طعمات تقصالون خمينا خنقبر سرون سقا عوي سقات يلون او زناي لو معامت جمجمنا يون ناي نداري قداي دغنا خعا مسنا عداقا تسار زبل زيوم طعمي تيمكا كل الجميرس كاب تحتي زي تفتح انتنيو لذي موسنو علمعي تلمع زبل كركري اللي نفت حرستاي ነገር ግን من ابي تنايس تاغرينج سرحتي ناي موسنو لمعات بدم بغير قبيت قابلي مخاد ግን حلاف زلاف زنورو مخانو يتجمجما لجمجم كم تግራይ ጋጢምን ዘሎ ሕጽረት ነዳዲ بحيل ፀሐይ سرحا سولار نمتك منقسقاس كم زلون يخون دأنبر زعجب وصيد كم زيبلون زلاق مفتحي كم زلون زقلوص ايته كبرم بحافشا جنا ابز عمت اب سرحت مسنو حاجاي زبراتا سرحتي كم سسرحه قليصهم سنا انرجي تاثير خزيم السولاريزيشن قالمل سرحت كسرح خام كل تتحد ነገር አለ ግን እሱ خباريو هيجي حرستاي بعلو ወይ ተወዲው استفلالي ፕሮጀክታት ካአቴቶ ዘይሆይኑ ማለት ሶላር ተሆይኑውን ሶላር ጥራሕ ምጥቃም قالمل ዝብል አራይ አለ ዝሮ ዝሮ ሶላርውን ሳይር 4 ሰዓት ሰርሕ ለይ ሆነስ አማዓልት እንደ ይሰርሕ ነው ስታንዳርድ አለ ወይ ሶላር አማዓልት 8 ሰዓታት ይሰርሕ ገለዝ ነው አሉ ስለሌለው ብድምር ትናይ መስኖ መማረጽታት ዝብል ነረግ ግን ከሕሉፍ ዓመታት እናቀነሰ ዝመጽ ምዃኑ ብፍላይ ምስትናይ ማይ ጣቅማ ልልዩ ድምር ይል ግን ተሐረስታይ ተስፋ በዘይ ምቁራጽ ኢንቨስተራት ሆነለውና ብፍላይ እንደርታ خبابي مسافر امره او كل نطفو ابزي صبوق منقسقاسات خمزنره ايو غلጽ للي معناتي حدشتي عقمታት حرستات عقبخا اب مخاد كم زوبا يسرحلو كم زلو زحبرتهم بعلميا نزي يطنخير خان مخاد دما مس استفلاليو زملكتهم اكلات تواريد خان مسراح من لعالات كم زلو ابريهم يفتناي ملما حزل منم زغرينا والنجر اللي مخنياتو تايبزي حدش بوتنشال تفطرونالو والله مسناي لندرتا خزطاي مسارات زبال او خلي تسمو مشتي كاب خلي تيميت عسراي عيلاتات بعلم ناتودو لحنت عيله 54 شيخ ناوصو زقعتو از 105% وصح لله مخنياتو امناي بوتنشال مفتارون لوطو سلازلنا ابزيت زلو مقصقاس امناي موسنو منم بعدات تقرمون عينورتي قبري بوانو بمخفال كابزي تدلي قصعاتن من قلصعان خندحن يقبا كبلو ززارار منايو نقادو محبرسب كفلا كتما سيمين حبيرم ደቡብ አፍሪካ በፍልያት ማዕከላት ኢንዱስትሪ አቢላት ጸላት ማኑፋክቸሪንግ እና ማዕባይ ከሳብ ዝመጽእ ዓመትም ያዝያ 46 ቢልዮን ዶላር ወፍሪ ከተስሐብ ዓላማ ኣለዋና ይዝብሉን ካልኦት ዜናታት ቢዝነስ ድማ መሳርሕትና ተስፋይ ጽጋቡ ካርበልናዩ
ደቡብ አፍሪካ በፍሉያት ማእከላት ኢንዱስትሪ ቢላጽ ላት ማኑፋክቸሪንግ ድምዕባይ ክሳብ ዝመጽ ዓመት ሚያዝያ 46 ቢልዮን ዶላር ክትእከብ ዕላማ ከም ዘለዎ አፍሊጣ መንግስቲ ኣብ መጀመርታ ናይ ዓመት ዝኣተወ ናይ ወፍሪ መጽዋዕታት ብምጥቃም ካብ ዝፈልሉ ምንጭታት ወላ ኣስታት 200 ቢልዮን ራንድ ንምእካብ መደብ ከም ዘለዎ ገሊጹሉ ፕሬዚደንት ስሪ ራማፎሳ ክብረ ወሰን ዝሓዘ 890 ቢልዮን ራንድ ናይ ወፍሪ ቃል ኪዳን ዕላው ገይሩ መብዛሕትኡ نوفلي قطاو زواتات تزامرت اندستريالاو بروجكتات زعلمه ايم صلات مانيفاكتشرنج دو افريكا باندستريالاوي صيتن مفراي مكاين بمروكو تبلص حويسو رؤي معنقف اغاطيم والو كبل بيزنس انسايد افريكا صبزي بلوم قبري بأوان بمخفال كابزي تدري قزعتن منقلت عن خددحني قباء كبلو ززاراربنا يوم نقادو محبر السبك فلاكة تماسيمين حابيرم أبزو قداد هبن مبره زهب متحابريت كيد سرح مزاقا جبيتاو أوتوت كفلاكة تماسيمين ويزارو يردانس قبرز قابي هركم زبلو أبكرم تو مدب مأكاب قبري كابز تتحازت المزاقد أب زحلفة عسر تمعالتات لعلي عسر تحادنت شومنت مليون بركم سأكب حابيرن قبرو هاي دانيال توسخ اللوم جبري مخفال زيجنتاو جبنا مخانا أمينا جبري بوان كفيلنا كلهم المعتاو سرحتنا نمسلاتن نمكلتافن جبري مخفال كابا زي تدلي قصعت كنت عندما بوان كن كفلي جبا خول جلز الزرار ومنين قادر محاورة كفلة كتما سمين حبيرهم سميت فاجر ما بال هذا حزق زان 11 شمنتي جبري بوي بطعمي طبول له ابتزل له بنكتاتون افرقنا له استدل بكاشهون بترانسفرون بجبي مستنقنا له مقمتي بتورفاون كمتوريت لها صبون باقوام بزحلون فنون متينا هنا قدني هاجر جبري انت في العاق لما إذا هذا لما عسب بهالون يلن جوري تزورون على الخمالتي كاب يمان جبان أو تجمع جبان ما يزي جوري قديت أسكع زخون حق ساتنا أول دايق زايبار أقول بقول هذي أو ساعات وصل زخونة جنا ورفع ون بزح دحاني أفتي جور مخفالجين أورو لومي بزحيل إني كفت استلمره لعلمتن كاوية روعته سلسعة في يوسيهن كفت صراحة زي مخانجين تي جوري نص زي الناس أثري خوين زل وجزها مخفال داخل زي دستاندي ساعتها كمان موقت ناس أكيا أو ساعتها تتريحالو نقول نجارس عارفي أنا بهم زي أو زيادين مبره ذهبا متحاوريت كيد سراح مزاج جابيتاو أوتت كفلا كتما سمين ويزورو يردانس جرس غير كم زولهم كان بيت مزاج جابيتاو أوتت أبتنا كرمتاو مدب مكاب جبري نقداي محور سب صفوفن سلوت انقل قالت نمها بزخ البيتان مفتار مسا كل مدارك تأكلات التواريد كأب مسرح زخ قدم مدلاو تغير إزولا خوينن سلازخونا دما أب كيد مكاب جبري نزل رئيس أجمعات بقروا أن تفتح زحشوا هوا قالت نخل دما طبق كتلنا تجوروا لمخانو حبيرا لليون تؤتف لليو أتقل عليه الله عام مسالة تات ناس سرحتن كتقوم لهم المسالة أثبت مالتهم كيف ينسل بحاله بفلاي مسجل قالوا وهذه تقل قالك في الله خلني وتتي بنتصفر الهم لخ الجرنا تدالين عنا هم طلوا الخون تقل قالوا زناف مستمخان مستنكرمتي عم نسأل لي كوفيلو ترى يسوع ترى قاقي لقل قالوا نزيل دلون أو كوفيلو هم نبيت مزاج الجسر حتى تعيو بيت مزاج الجانب من تعيو تطلق كم تاي خيل أكلوا له بروشرات تداليهم يوم سجم لقات منا لهم تعيو خفالا يجبرنا بوكلنا جبر مخفال نقداي تخوينون بمسالة يوي بلا أخو سو جبرم قال زيوم عوي انكفات عنلو يوم زيوم ون أقدمنا ورنتشن هو بعد جبر خفلايس بوعلو شمبريت كنت خفال موبايل بانكينج خمنين نتقال وزي أقدمنا إن نقول ورنتشن هو مستدام بعصر ساعة أنت مسرت كيرنا بروشرات راوين الشعون هب أو تجلجلة وصرنا تحزي كاردني إنا كارد وصرنا تحزي هنا بتارو ترجع يقلقالة نركب له مالتي أبي موداتا كم بيت مزاج جابيتاو أوتت أبي كرمتاو مدب كاب جبرز كابستة حزت المزاج ده بزحلفة معلتات كاب نجاري محور سب لعل عصرت حدنا تشومنت مليون برك كم زخالة زحبرة ويزورو يردانس سلازخونا دما نجاري محور سب أبي وأنا كخفل كم زجبان كاب زيت اللي وصا كدحين يجبا خبلا ملقتنا محلالي فن زاجد عصرت معلت قصيرنا نينا إسكاب علت شعنتن رأتوينا كرأتو لكم بيت مزاج جاك فلك تماسمين نا عصرت حدا مليون شومنت 240 ساعة خلتين تسمنا شومنت قرشين أتاو جرنا نينا نزيب أنصرت المناكر أتولب في اللي عفتن حزي نصرح لنا نقبلنا خمس فلتنا بيت مزاج جا أتاوتات بوزحتي تخونا جنا فتنا كرمتها ومدل في اللي عفزن خلتوه حزي أن ببيت مزاج جا ونأنفتوه هي نصرح لنا فنا قداي كوقصعتنا سخوينه وانك خف عز بز أنصار زيت رؤية اللخا عذ كرايا كراين عم نقدن نفتش عن 9 مليون قرشينا كنأتي حسينا عفزن خلتوه حب في اللي حملين حسيت شع عن 9 مليون قرشي إنا كنأتي حسينا لله كوقصعتنا سخوينه مخفل أوان ولا سكاكم تسلسل الأوان للو بركحو
እውን ብርከኸውን መውፅኡ ኣብ ሓምሌን ሓሴሉ ውድእሉ ኢና ትልመውፅኢናዮ ካብትና ነጋዳይና ትረአተሎ ናብ 2.6 ሚልዮን ኢና ኣኪና ኣለና ኣብ ክራይ ካብ ነጋዳይ ብ11 ሚልዮን 840,478 ንውል ኣለና ግን ኣጠቃላሊ ካብቲ 140 ን4 ወርሒ ትልሚ ዝሓዝናዮ እዚ ንእኮልና እዚ ኢና ኣኪና ኣለና እዚ ክረአተሎ ብኣንጻር ትልምና ብጣዕሚ ትሑት እዩ ፀገም ታዩ ሓደ ኣብ ምኽታት ፀገም እዩ أصعبنا دما كبرات سمعتنا بيرو بنك نقد إثيوبيا شرف وصعب 5 كعدقين شيطن وعلن نحد دولار أمريكا 158 برن 83 سنتيم عدقو 100 خلتن بركشيات وعلو نحد باوند سترلينج 208 برت عدقو 210 بركشيات وعلو نحد يورو 181 برت عدقو 185 بركشيات وعلو نحد كويت دينار 506 برت عدقو 516 بركشيات وعلو نحد درهم 43 برت عدقو 44 بركشيات وعلون حد رويال السعودي 45 برن 3 سنتيم تعدقو 43 برن 14 سنتيم كشيات وعلون أب مودة لما كبرات سمعتنا على تاوي واقع ورق انتنري بعد إسران 4 كارات ورق مشت واقع جرام إسران شحن 470 برب على إسران 1 كارات ورق مشت واقع جرام 10 تشوعات شحن 910 حد برب على 10 تشومنت كارات ورق مشت واقع جرام 10 5 شحن 353 برب على 10 4 كارات ورق 10 حد شحن 940 حد بركشيات وعلب كتالهما مسجينة سلام رات تخاتلتنا ناي زعلت زيناتات قدمي مززامنا عبيتي نتفتات نسمعكم بسانكيت أنت تاوي بينات 4 بليون برز قمات هابتي تفترو سلات زبارسا نحويت هابتي تفترو قدام نتيبكا كسر راح يقبع لهم مكتل برزيدنتن حالا في بيرو فتح تقراي أي تاماني راسفان حزب تግራይን ሰላም ተዘመረን ሰላም ዘለዎ ባህጊ ብስፋላለየ መልክዑና ገለጻ ዋላ እኳ ተጸንሐን ኣብ ስልጣን ዘሎ ስርዓት ብልጽግና ግን ጻውዒት ሰላም ህዝብና ንጎድኒ ምግዳፍ ዳግማይ ጸንተት ይፍጽም ኣሎ ክብሉ ከንቲባ ከተማ መቐለ ኣይተ ሃይላይ ኣረጋዊ ገሊጾም بسنة دليت دربه وجز أسرعت بلصقنا زملس لألمونة خنها زرقاقت علوات حزب تقراي كله يخلي الكامة تصفاو نعرسها مع الشاويلهم أبال فتاة مسرح مقالة كوميتي حوحت آيتات خلاق برمجن زي حقاو سداس مناسي دون خبل زي حقاو عند الليلتي أبي تحت قيد بمتاو قبو قصعاتك وهاومي قبايلهم عبالات بيت مخري ورد حوزين مباركس كبرات تخطات لسنا نايزعلت زيناتات عبزي زازينا سلست خطات لنا نمسكن زينا مزيهت زينا مزيهت